السلام عليكم خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم عندي في قناتي وقناتكم شهوة عائشة. اليوم ان شاء الله ما كاين لا وصفه لا والو، جيت نقول لكم انا كاينه في قنيطره وكندير les commandes ديال المسمن، البطبوط، الحرشه، القراشل، اي حاجة بغيتوها مرحبا بكم. هادو هما الوصفات اللي كنصايب، اللي بغى شي حاجة مرحبا به، الف مرحبا. غنخلي لكم نمره التليفون واللي بغات شي حويجه مرحبا بها. انا كاينه في مدينة قنيطره، واللي في قنيطره مرحبا بهم. يعني كي قلت لكم السمان، البطبوط، الملوي، القرص، الحريشات، ال mini cake، اي حاجة بغيتوها مرحبا بالجميع.